أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة با فتح أب، همزة با كسر إب، همزة با ضم أب، أب إب أب، همزة تا فتح أت، همزة تا كسر إت، همزة تا ضم أت، أت إت أت، همزة ثا فتح أث، همزة ثا كسر إث، همزة ثا ضم أث، أث إث أث، همزة جيم فتح أج، أج، همزة جيم كسر إج، همزة جيم ضم أج، أج إج أج، همزة حا فتح أح، همزة حا كسر إح، همزة حا ضم أح، أح إح أح، همزة خو فتح أخ، همزة خو كسر إخ، همزة خو ضم أخ، أخ إخ أخ، همزة دال فتح أد، همزة دال كسر إد، همزة دال ضم أد، أد إد أد، همزة ذال فتح أذ، همزة ذال كسر إذ، همزة ذال ضم أذ، أذ إذ أذ، همزة غو فتح أو، همزة غو كسر إذ، همزة غو ضم أو أو إذ إذ أو، همزة زا فتح أس، همزة زا كسر إس، همزة زا ضم أس، أس إس أس، همزة سين فتح أس، همزة سين كسر إس، همزة سين ضم أس، أس إس أس، همزة شين فتح أش، همزة شين كسر إش، همزة شين ضم أش، أش إش أش، همزة صاد فتح أص، همزة صاد كسر إس، همزة صاد ضم أص، أص إص أص، همزة ضاد فتح أو، همزة ضاد كسر إض، همزة ضاد ضم أض، أو إض أض، همزة ضا فتح أض، همزة ضا كسر إض، همزة ضا ضم أض، أض أض إض إض أض أض، همزة ضا فتح أض، همزة ضا كسر إض، همزة ضا ضم أض، أض إض
أض